كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. تحت الطلب ديال بعض المشاهدات اللي قال لك ديري لينا قياس ديال دجاجه وحده محمرة تكون بالطياب بحال ديال العراسات، وان شاء الله غادي نبداو نوريكم شنو كاينين في les ingrédients ديالنا. عندنا اللب ديال حامضه مصيره مع ما غنديرش نص كامل ديال الحامض مصير. عندي 4 الفصوص ديال الثومه مقشرين، عندي 3 الضامات ديال البنه ديال الزعفران الحر، عندي نص حامضه معصوره خضراء، عندي معدنوس. ما كنديرش القزبر حيت القزبر كيعطي بحال المذاق ديال الدواز، كنديرو معدنوس بوحدو. عندي سكنجبير، الحرقوم، وهنا كندير غير بسيبيسه وقعقله، ما كنديرش انا المروزيه كاملة ديال الدجاج. نبداو على بركة الله. غنشد هذا الحمض مصير، كنحيد ليه العظام وكنديرو كما قلت لكم. هاد ربع حامضه غنحيد لها اللب ديالها، كندير غير القشرة. غندير هاد المعدنوس، ربعة الفصوص ديال الثومه، غندير هاد نص حامضه. نطحن هادشي ونرجع معكم. غنهز الحامض والثومه غنزيدو معلقه ديال السكنجبير، معلقه الحرقوم، ومعلقة صغيرة ديال قعقله وبسيبيسه. كما قلت لكم ما كنديرش المرزيه. دابا غنزيد 3 الضامات البنه، حيدنا لهم الغشا ديالهم ديال الزعفران الحر. كناخذ هنا شوية الهريسه، تقريبا معلقه صغيرة ديال الهريسه. دابا غنجيبو الدجاجة ديالنا من بعد ما غسلناها مزيان، كندخلو الشرميله للداخل مزيان. ندخلو الشرميله بين رجليه، ندخلو الشرميله هنا. ما تبقاوش تهزو بزاف الجلدة باش ما تحيدوها الدجاجة، منين غتجي طيب غتهرب عليها الجلدة بزاف. كنخليو الجلدة شوية مشدودة من هاد الوسط. دابا كنجمعو ليها رجليها، كنهز هاد الرجل كنديرها هنا، والثانية كندخلها من هنا. بحال كنربع. دابا من بعد ما بات ليلة كاملة في الثلاجة غادي كنهزو الماء كنمرقو الدجاجة ديالنا. ما كنغطيوهاش كاملة بالماء باش ما تفرقش لينا منين تكون كطيب من ظهرها، ياك. و دابا منين كنديروا الماء ما كنوصلوش للفوق ديال الظهر ديالو، حيتاش باش ما يتهرش ليا من ظهره. انا ما كندير لا زيت لا بصله لا والو حتى كيطيب ليا الدجاج، كنحيدو عاد كنزيد الزيت والبصله باش الجلدة ديالو ما طرطقش ليا، ما يطرطقش ليا من ظهرو، باش كتبقى الدجاجة مجموعة ليا. وبالنسبة نسيت ما قلت لكم راني زدت السمن، وكان كيسحاب لي بلي كيتصور، ساعة لقيت ما تصورش داك اللقطة. كنديرو معلقه ديال السمن. دابا غنمشي نغطيه ونردو فوق البوطيطيب ونرجع معكم. دابا حيدت الدجاجة ديالي، حيدت الدجاجة درتها في الفران. دابا كما قلت لكم راه ما كنديرش الزيت في الاول، هاد الزيت هادي راه غير ديال الدجاجة اللي طلقات ليا الدجاجة. غنزيد البصله، عندي هنا جوج بصلات شلطتهم في الهاشوار. دابا غادي نزيد تقريبا واحد 4 المعالق تاع زيت العود. وتقريبا 4 المعالق تاع الزيت المائدة. دابا غادي نقصو عليها.